السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال droit des affaires de semestre 5. سي لا بارتي نيميرو 16 الحصة رقم 16. اليوم إن شاء الله غادي نكملو ليكسبليكاسيون ديال لو شيك. دونك غنشوفو لي بارتي اللي بقاو لينا. دونك كنا ديجا بدينا لو بايمون دو شيك، شرحت لكم لا بريزونطاسيون او بايمون. دونك وشرحت لكم لا رياليزاسيون de paiement. D'abord غنشوفوا les incidents de paiement du chèque. شنو هما les incidents ديال le paiement ديال le chèque. donc les incidents ديال le paiement du chèque اللي هما جوج. عندنا او عفوا هما ثلاثه. عندنا l'opposition, le refus de paiement وعندنا الفورماليتي consécutive au non paiement du chèque. donc نبداو نحاول نشرح لكم دوك الجوج الاولين اللي هما l'opposition et le refus de paiement. donc l'opposition, donc c'est quoi l'opposition au paiement d'un chèque? donc c'est un acte, l'acte par lequel on interdit au banquier de payer le montant porté sur le chèque qui lui est présenté en effet. l'opposition هو اعتراض، يعني واحد لاكت، واحد الورقه، واحد العقد اللي كتعطى لو بونكي ومن خلاله كيمنع لو بايمون ديال لو شيك. يعني ملي كيكون لوبوزيسيون لو بونكي ما يمكنش انه يخلص داك الشيك الشخص لو بورتور اللي جابو ليه. دونك لوبوزيسيون ني ادميس كو دون 5 كا. دونك هاد لوبوزيسيون كيتقبل 5 ديال الحالات. اول حاجه le cas de perte du titre إلا تسرق الشيك perte ديالو، مثلا عفوا ضاع الشيك perte ديال الشيك. cas de vol السرقة ديالو. cas d'utilisation frauduleuse يعني الاستعمال ديالو بطريقة غير شرعية. cas de falsification يعني التزوير إلا كان شيك مزور. en cas de redressement ou d'obligation judiciaire de porteur إلا كان مثلا داك لو بورتور ديال الشيك شي شركة داروا ليه ليكيداسيون، الشركه ديالو فايت وداروا ليه ليكيداسيون. دونك دوكا يقدر انه يدير واحد لوبوزيسيون وما يمكنش هو يتخلص في لو شيك، المحكمه هي اللي تخلص فيه. دونك هادو هما لي 5 كا اللي كيكونوا في لوبوزيسيون ديال الشيك. دونك لوبوزيسيون ديال الشيك هو واحد لاكت اللي من خلاله كيتمنع لو بايمون ديال لو شيك، يعني لو بونكي ما يمكنش انه يخلص داك لو بورتور في لو شيك. وقلت لكم كيكون 5 ديال الحالات: en cas de perte du titre, en cas de vol, en cas d'utilisation frauduleuse, en cas de falsification, en cas de redressement ou liquidation judiciaire de portant. Donc, l'opposition doit être confirmée par un écrit accompagné de justification et de documents nécessaires. D'abord, l'opposition reçoit le banquier. خاصو يكون confirmé par écrit ماشي بالفم، يعني ورقه écrit ويكون فيه لي جيستيفيكاسيون. ماشي عند البنكه تقول لي راه جايك واحد السيد يتخلص هذا الشيك ما تخلصوش، نو راه لا بونك يعرف غير لي دوكيمون اوراق. دونك ضروري من جيستيفيكاسيون نيسيسير. نشوفو دابا لو ريفي دو بايمون دي شيك. دونك لو ريفي دو بايمون دو شيك كاين ريفي اللي هو ليجيتيم شرعي وكاين ريفي اللي هو إليجيتيم. كاين واحد الرفض اللي هو مشروع ورفض غير مشروع. دونك ريفي ليجيتيم. Donc le refus légitime, le refus est légitime lorsqu'il est basé sur un motif susceptible de ne pas engager les responsabilités de terrain. يعني أن كنقول أن هذا الرفض légitime إلا كان الموتيف ديالو ما كي انغاجيش لا ريسبونسابيلتي ديال لو تيري. لو تيري هو لا بنك، يعني ما كي انغاجيش لا ريسبونسابيلتي ديالو. دونك هنايا كما قلت لكم بان الغوفي ليجيتيم يعني تيكون في لوكا مثلا ديال لوبوزيسيون دو تيرور. دونك هذا غوفي ليجيتيم. مثلا لابسونس دو بروفيزيون، ما كاينش لا بروفيزيون ديال الشيك، l'insuffisance de provision. dans ce cas le porteur a le droit d'exercer des recours contre l'endosseur. recours يعني يدير اجراءات قضائيه. دي recours يعني يرفع عليه قضيه انه ما خلصوش. دونك هذا هو غوفي ليجيتيم. كما قلت لكم غوفي ليجيتيم هو واحد الغوفي اللي كيتبازا على دي موتيف اللي هما
ما كيحملوش المسؤوليه لا بنك، ماشي لا بنك اللي ما بغاش يخلصك، مي علاش ما بغاش يخلصك؟ حيت لو تيغور دار اوبوزيسيون، دار اعتراض، سرق ليه ولا ضاع ولا شي حاجه، لابسونس دو بروفيزيون، ما كايناش لا بروفيزيون، لانسيفيزونس دو بروفيزيون. في هاد الحاله هذاك لو بورتور خاصو يدير واحد لو ريكور كومبيير كونتر لوندوسور. شوفوا دوزيام cas de refus, اللي هو refus illégitime، يعني كيكون le refus illégitime. Donc le refus légitime lorsque le tiré, يعني la banque a refusé le paiement d'un chèque régulièrement assigné sur caisse. يعني هذاك البنكة كترفض انها تخلصك في هاد الشيك بالنقد اللي فيه، يعني بالفلوس اللي فيه. Dans ce cas, il est tenu de réparer le dommage que son refus a pu causer au tireur. Donc هنايا أنا خصو يتحمل داك الدوماج اللي ممكن يدير لو تيغور. دونك هذا هو refus légitime، يعني البنكة اللي ما بغاش تخلصك، البنكير اللي ما بغاش يخلصك. دونك هادشي اللي كاين عندنا في لا سيونس دوجوردي اللي شرحت لكم فيها لوبوزيسيون اي لي refus. دونك غنكملو ابخي دوك لي انسيدون ديال او بايمون ديال الشيك في لي سيونس جايين ان شاء الله. بسلام عليكم.